بنتي امل، ديري بالك على امي، لا تصيحون يمها وتخلوها تصير عصبية. صار بابا، روح شغلك واطمئن. وهذا رجلك الشفيع حامد مو يجي ياخذك وتطلعين، اريد اشوفه واحكي وياه. مفهوم بابا. مع السلامة. الله وياك. يا الله يا الله يا الله، أصبحنا يا الله، أصبحنا عليك يا الله، توكلنا عليك يا رب، يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، أصبحنا وأصبح الملك. لله الملك، لله الواحد القهار. استغفر الله، هاي شنو من صباحيات؟ يجوز جريدي يعطش. لا لا ما ماكشي ماكشي ماكشي. تبكي ما تسكت ابد، بعد ما تتحرك احساسي. انت مو هادئ بطبعك، انت ظالم، انت قاسي. لا هذا مو صوت جريدي. انت منو؟ ارجوك وحلفك بقانون العقوبات، انت منو؟ يا اخي اذا ما عندك مجال تجاوب تدري رسالة. زرزور، عيب من هالعالم، عيب تخاف. شو يقولون عليك المتهمين؟ زرزور ملك المرافعات يخاف؟ لا انا اخاف. اجود زرزور، اجود، خليني العب رياضة. اجود اجمد. ايه صير رجال زرزور، انت سالك، انت سمع شو يقولون على قضاة المحامين؟ يخاف؟ واسف واسفه. 1 2 1 1 1 1. 1 1 1. انت شنو انتم ما تستحون، ما تستحون؟ ما راح يصيح؟ اي انتم تعرفون عدنان نايم، هو نايم. اول تالي يطلع لي جني بالكافتيريا، هذا اللي اعرفه. الجني خفارته بالليل، ايش طلع بالنهار؟ اقول له يابا فدوى روح لك، اظهر وبان. متى يظهر؟ الظاهر جني اطرش. اسم الله اسم الله اسم الله اسم الله زازو، لك هاي شبيك انت؟ مريض مسخن شبيك؟ مسخن. فدوى اروح لك، انا يمكن مريض. فدوى واوي وادي وديني الكافتيريا. هسه قابل رايح ذاك الصوب، هذيش الكافتيريا مالتك. فدوى وادي رحمه لوالديك، وديني للكافتيريا واحسبها عليه. يلا يابا يلا يلا، امرنا لله زرزور. يلا انت من اول، يلا بخاف يضربك جني، بخاف يلا, يلا.